انت منو؟ انت منو؟ انت منو؟ احكي لك. ساعدني الله يخليك ساعدني. انت شنو انا خاطفيك لو شنو؟ يا اخي مخطوف، حمادة خاطفني، ساعدني الله يخلي لك اولادك. اسمع، ساعدني الله. اسمع، ما شفت هنا مرة كبيرة جايبيها هم يمكن مخطوفه. يا اخي ما شفت حدا، ما في غير الثيران تنهش لحمي نهش. ساعدني الله يخليك، ساعدني الله يوفقك ويخلي لك اولادك، ساعدني. باوع، راح اساعدك، بس اذا تطلع تكذب علي انهش عظمك نهش، زين؟ يا اخي والله ما اكذب عليك، ساعدني الله يخليك. حمادي، ترى امي مرة كبيرة، واذا رايد تقتلني طلعها بالاول وانا حاضر. ما يصير، عيب، لازم تشوفك مدفون قدام عينها، ولازم تشوفك وانت مشمور بالحفره، نفس الحفرة اللي شمرت بيها اخوي قدري قبل 25 سنة. ليش تخلي الحقد يملي عينك؟ هاي ام. الله لك، لعد اخويا قدري ما كان عنده ام تبكي عليه. اسمع مهيدي، العين بالعين والسن بالسن والبادي اظلم وانت اللي بديت، بس نهايتها يمي. زين، اذا رايد تقتلني خليني اشوف امي. راح اخليها تشوفك، بس وانت مدفون بنفس الحفرة اللي دفنت بها اخويا قتل. احفر قبرك بيدك.